السلام عليكم. قبل ما نبدا، الا كنتي كتقلب على محتوى كيخليك تستمتع وتتعلم في نفس الوقت، مرحبا بك في يونس فايبس. ما تنساش دير like وتشترك في القناة، حيت هاد الدعم البسيط كيخليني نكمل. دابا خلينا ندخلوا في الموضوع. الفكرة الرئيسية: عمرك حسيتي براسك كتمل بسرعة؟ كتفتح فيديو دقيقة وكتسدو، كتبدل الأغنية، كتبدل الفكرة وكتقول شنو واقع لي؟ خليني نقولها لك بصراحة، المشكل ماشي فيك. دماغ الإنسان ما تتخلقش باش يستقبل هذا الكم الكبير ديال المعلومات. السوشيال ميديا درباتنا على حاجة خطيرة، المتعة السريعة. الشرح بسيط: كل مرة كتبدل فيديو، دماغك كيطلق واحد المادة سميتها الدوبامين، وهي مادة ديال الإحساس بالمتعة. ولكن مع الوقت دماغك كيولي باغي غير السريع، وأي حاجة فيها تركيز كتولي مملة حتى إلا كانت مفيدة. مثال واقعي: زمان كنا كنشوفوا فيلم ساعتين وما كنحسوش بالوقت. دابا 10 دقائق ونشدو الهاتف. الفيلم ما تبدلش، حنا اللي تبدلنا. الحل العملي: الحل ماشي تقطع الانترنت، الحل هو تدرب دماغك من جديد. ركز 10 دقايق بلا هاتف، شوف فيديو واحد للآخر، قرأ صفحة واحدة فقط. غير شوية بشوية، غادي ترجع ليك متعة التركيز والتعلم. الخاتمة: إلى وصلتي لهنا، راه هذه علامة زوينة، كتعني أنك مازال قادر تركز وتتعلم. وهذا هو الهدف ديال يونس فايبس: تحفيز plus وعي plus متعة plus إحساس أنك تعلمتي حاجة جديدة. إلى عجبك الفيديو، دير like، اشترك في القناة وخلي تعليق: شنو آخر حاجة حسيتي فيها بالملل؟ نشوفكم في فيديو جديد. ديما تعلم واستمتع.